ايوا السي عمر جا لدارو. اول حاجة درت، عرفتي شنو هي؟ مشيت درت ماساج ساعتين، حيدت عليا داك العيا وداك الخرا. صراحة ديك السيدة صرعاتني مزيان والله. ارتاحيت اصاحبي، المساج ديال العنق وديال الظهر وديال الكتاف وديال الرجلين. صافي دخلت في حالاتي، صافي 10 دقائق نمشي في حالاتي. شوية وتقول لي ديك اللعيبة، نسيت ما نقول لك، وما هي سكرانه شويه، قالت لي راه فيا الدم. قلت لها كيفاش فيك؟ قالت لي راه فيا الدم. قلت لها ماشي مشكل، قلت لها راه كاين Protex. قالت لي اه، قلت لي صافي واخا. بقات كت insister، عطيني واتساب، عطيني واتساب، عطيني واتساب، عطيني واتساب. وانا ما باغيش نعاود نتلاقى معاها، باغي نديها بسلامه، ما بقات تفرع عليك من بعد، فهمتيني؟ ما باغيش انا هذاك، فهمتيني؟ ما كان تقول لي واتساب كنبدل ال conversation. صافي واحد الوقيته ملي انا vraiment طلع لي الدم، مورا المرة الثالثة ملي قلت لها يلاه نتحركوا، غدير داكشي اللي ما كانش خاصو يدار. وهاد ال plan ما تبقاوش ديروها البنات، الله يرحم الوالدين، حيت هذا ما بلانش. غتمشي عند صاحبتها باش تسولها، بحال غتاخذ من عندها l'autorisation باش تمشي معاه. بين اللي انا ما كنحملوش داكشي، علاش كنكره نشد الدريه ملي كتكون مع الصحابات ديالها، كنكره نشد الدريه ملي كتكون ماشي بوحدها، حيتاش l'affaire كتقدر تخرج عوه في اي وقيته، كتقدر تخرج l'affaire عوه. شي تقدر الدريه تكون باغا، غتجي بنت ديال صاحبتها غدير لك العصا في الرويضه، غتخورك، قسما بالله حتى غتخورك. وصاحبتها فهمتيني، كنشوف فيها بك العينين الشر ديال، فهمتي، ديال حنا لله ما عندنا لا دري لا والو، وانتي شاده واحد مفرقع. صافي تقول لها داك اللعيبة ديال ما تمشيش. وشنو تقول لي؟ تقول لي وخلي لي نمرتك، وانا راه فهمتي راه ممكن راه الا مشيت معاك راه نجلس معاك ساعة وانا باغي نجلس معاك. بديتي تخرج في الهضره. شنو غادي ندير انا؟ ندير واحد الحاجة ناضيه، داكشي اللي خصهم يديروه جميع الرجال. ما غنقول ليها لا علاش لا كيفاش لا هاك واتساب تنتلاقاو من بعد. غنمشي ازا، فهمتي؟ خلاوه. شنو كتقولوا؟ كتقولوا انتوما GOAT. غندور وجهي وغنخرج في حالاتي، غندور وغنمشي في حالاتي بلا ما نقول حتى كلمه، وغنخليها هي غتجي تتبعني وغتجرني من القميصي، وما غنتسوقش لعدو ربا، وغادي نمشي في حالاتي بكرامتي، وغادي نهز موطوري وغنمشي بحال الناس. كلشي الا نجلس ونحاول نلقى شي تخريجه.